قال لك مصارن وخلاتهم لهم طايشين برا. ها، وكي يشوفني انا امام القنصليه نسب في القنصليه، هذاك عدو، هذاك عدو نتاع الجزائر، هذاك خركي، هذاك طهاري مراد، هذاك عدو للجزائر، هذاك راه عدو للجيش الجزائري، وهذاك راه عميل نتاع المروك وعميل نتاع قطر وعميل نتاع الصهاينة. يا وروحي نحرق السوة تاعك. هاك خليت الزبي كملتها طال تحت الروض تاع سيارة عزوزة طليانية. زبي زعما حقرتها تاكيشتها عزوزة كبيرة في عمرها 100 سنة، جاب لك ربي ça y est c'est bon. خاوتي اسهروا معانا نيكوها 3 مليون، 3 مليون، 3 مليون نتاع التكباس سكارة في وليد القحبة اللي عايش في فرنسا. حكماته ومساداته قلبته ورقة تاع ماسا كارتينا كيما يقولوا طلاين. وعلى بالكم باللي السنيورة هذه، السنيورة فرانشيسكا هذه وسترالا نيكم نهار حبس ما عقباتوش، على خاطر الشعب ناض معاها، الشعب الإيطالي ناض يساند في تشينسيا هذه، قال لك كلنا تشينسيا. شوفوا طلاين يا ربك، pourtant قاتله وناضوا معاها كلنا تشينسيا. حنا الجزائريين هنايا كل يوم يقتلوا واحد، قحبه ما خرج، قحبه ما خرج يهضر عليه. هيا لا حبيتوا نروحوا نديروا وقفه من هذا خونا، ولكن وشي هو الوجه اللي نروحوا نقابلوا به الطلاين من اجل واحد سارق صنيعه هذا النظام، نظام يا ربك ما لقيتش كيفاش نوصفه يا زبي والله، وصفته بأبشع الصفات يا زبي. ناضوا الطلاين يساندوا في الطليانية هذه، خلعت يا ربك. قال لك كسرتونا زبنا، كسرتونا زبنا، جيو من رب الجزائر وتسرقوا هنا في بلادنا، وعندنا ما نقدروش نخرجوا tranquille في الليل، عندنا ما نقدروش في جرتكم يا الحمرة والبعير. نيك زبي بصح اني حالف باللي طلاين نعلمهم، اني نروح ندير فيديوهات بالطليانيه ونيك زبي نعلمهم طلاين يعودوا يعيطوا للجزائريين حمرة وبعره، حمله بعله، نيك زبي يعودوا يعيطوا لكم حمله بعله، نيك زبي وما تعود تسمعوهاش من الطلاين يا وجه هذا بولو عليه. كون ما تعودوش تسمعوا في الطلاين يعيطوا لكم بعله وحمله، نيك زبي ماني راجل. ها باش نعتلك. احنا الشعب يا ربك يموت وما يتضامنش مع بعضاه. بشار ناكو فيها الموتى زبي، راحت بشار. هي déjà هي اصلا العصر الحجري، دركا ولات عصر زبي. والله يا خاوتي واحد لا يتضامن معاه، واحد ما تضامن معاه. حبيتني انا زبي نروح نتضامن مع واحد سراق يا ربك، ابشع خاتمه ختمها لحياته بالسرقة، وانه يحقر في عزوزه في عمرها 65 سنة يا زبي. طاح في مولات الفول، ومش اول مرة يخش الحبسة. كون جا جديد من البلاد والله نتعاطف معاه، كون جا جديد من الجزائر نتعاطف معاه. قال الزبيه الله غالب، ومسكين جا من البلاد وخاسر دراهم الله غالب. نظام معاه واحد ربك عنده 10 سنين في الطاليان، 10 سنين شابع حبس، داخل 5 مرات ولا 6 مرات للسجن، مرة ب6 شهور، مرة بعام، مرة بعامين. كسرت لنا زبوبنا يا رب. نهار كامل نتوما تسرقوا النيكا الراسه تاعكم. فرنسا يا ربك تبهدينا. موضوع حرب عندها الاسبوع القادم، groupe مع groupe، ما على باليش انا، داروا ولاية عنابه contre قسنطينيه، وفيلمات هذوك تاع سطات تاع البلاد، العقلية هذيك جيبوها لباريس. ارواحوا نتحدوا ونروحوا نيكو القنصليات الجزائرية اللي راهم اللي خلاو ربكم كي الكباش، تطنعتحوا كي الكباش في فرنسا. ما عندكمش القلاوي كي الرجال باش ديروها، تعرفوا تروحوا تسرقوا القور الزبي. مش قاعد ندافع اللي يقول روحوا نيك كل واحد في بلاده، ولكن هذه الحقيقة تقال. عيب الزبي، عيب، بهدلتوا بربنا، وليتوا في 10 ملايين الزبي في أوروبا، 10 ملايين. نيكم عاد واحد يحشم يقول أنا جزائري، والله عدت نحشم نقول أنا جزائري، وليت نقول خيرينو، يقولوا لنا بلاصة نقول لهم حذا في جنوب أمريكا. راح ال live في زبي. تحياتي خاطي. لا واحد لبس لي كبوسه والله حسبته راح ال live. 3 ملايين تكبيسه دين الرب، 3 ملايين نيكمو قريب نوصلوا لها. زكاره في ولد القحبه تاع فرنسا. دار حمله انتخابية تبون، دار حمله انتخابية بالمهابل. نيكمو شفت الفيديو هذا خلعت. ها تحية للتبون، تحية. شوفوا الصندوق اخواتي، الصنادق في الجزائر كاملة فارغين، تلقى فيهم 4 براوات، 5 براوات، 6 براوات، يعني ولاية فيها 200,000 ولا 250,000 نسمه، 4 براوات، 5 براوات. جابوا المهابل، جابوا يفوطيو، جابوا المهابل يا خاوتي يفوطيو. تخيل هذا الانتخابات تاع المهابل. على بالك.